ورحت وباقي لي فلوس عندهم ما اشتريت فيها. قلت لك اني ما دخل في الموضوع. خلص الواحد بياخذ ماشي. ايش اللي بيستاهل؟ انا عندي بنيه بتاعت رياضه. سمعنا الأغنية اللي كتبتها لورا. No way. I thought any song and then you sang this one. لا ما كنت شافوني يمكن عم بكتبها على السام. ما غنيتها قدام حدا كنت. أول مرة غنيها على السام. فغنيتها وسمعوها. أكيد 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 حبوها ما بعرف. حبيتها لا بس ما ثاني حبوها. كيف حاصل من هاي الصورة؟ غنيتها مرة واحدة. انا لك يا بصوت واطي لا اكيد الجيتار كم كيك كم كيك هاي غنية مني انا وتانية لإلك انت ولا ارى انبسط فيكم صوت التمييز لحظة ليه ضحككم هذا زعيم مش ضحككم كم كيك يو هاف تو ليسن طبعا انا سعد محمد سعد انا عارف لا مش انا عارف فعلا سعدنا حفظتها بس لا تسوي اللي قلت لي انا هذه سوي ولا خلص رنا الحين اه ايه انت تشارك فيها ان شاء الله تفهم يا رب راح تفهم ان شاء الله بس الجمله هذيك الله يخليك لا تقولها فينا نسمعها مجنون عليك شو أول كلمة؟ ناطر قلبك على نار عم بشتاق لك يا حياتي ليل نهار مجنون عليك وناطر قلبك على نار عم بشتاق لك يا حياتي ليل نهار يا ريتك مقابلي غني لك وتغني لي عغيابك شوف بحالي شو صار مجنون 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 بهالعيون لولاك يا حياتي ما بكون مجنون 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 بهالعيون لولاك يا حياتي ما بكون اسمك انا لما بقوله بسهرني الليل بطوله بدعي لربي كوني نصيبي انا لما بقوله بسهرني الليل بطوله بدعي لربي كوني نصيبي بحبك لما تقوليها بنسى الدنيا وكل شي فيها علي صوتك قوليها يا حبيبي بصير مجنون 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 بهالعيون لولاك يا حياتي ما بكون مجنون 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 بهالعيون لولاك يا حياتي ما بكون مجنون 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 بهالعيون لولاك يا حياتي ما بكون مجنون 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 بهالعيون لولاك يا حياتي ما بكون انت لو طلعت الجيتار من تحت بالانجلش لو مش بقول على طول لو مش فاهمه حبيت اياه حبيت نعمل ترجمه لها ولا مفهوم؟ نعم كريزي كريزي شو مش حبيتوها يا حلو الله هلا بتذكر ما بعرف شو بالاس ام اس نايس
ثانية مش تعرفي شو نايس ثانية قبل لا مش رح اديك شو بتقولي استغنيت قبل لا مش كان كثير حلوة جرحة عيني حبتها ما بعرف يعني روح نام بدون روح نامي قاعدين ما نحن للصبح شو الأكاديمي بلا نام نام ما بصحى الا الساعة 11 احنا قاعدين قولي ميرسي يا عز قولي شيء أنا من الصبح صاهي للدلدولواتي عيا تطلع لا عم فيك بعدين كذاب طالع من النازة قاعد يبوس البسمة يلا بنوي حبيبي ما بستيني تستحي يا حرام البنت ايش تقول له؟ لا بدي اقول لك انه عن جد ما شفتها فيي قولي لك كم مرة عملت لك الزورات ما بتخيل قديش قولي لك كم مرة عملت لك الزورات انه كل شوي يقول لها بنوي حبيبي بنوي حبيبي ولسه البنت ما نامت ينومها عشان يبوس بنوي حبيبي بس هنا يقول لك مجنون مجنون ها مستريه المايه تجري من تحت رجليك ومستحنا انا بعرف بشوف كل حاجه اللي بتحصل من غير ما اشوف في واصل ال بي سي هناك انا عندي سايكيك باورز بعرف كل حاجه بس على فكره ترى شعرك من فوق صاير احمر زي مش انا راسي من فوق مش شعري عزوز ليه؟ على التليفون صوتك جاي كليا هو اعطاك بعدين في اكتشاف جديد طلع ابراهيم مو تنور طلع باريتون والله اليوم مدام هيرا عم تحكي كانت طلعت انا الوحيد تنور انا وزاهر هو زاهر وانا سوبران واحتمال يمكن بكره يطلع هو برضه باريتون ممكن اكثر من احتمال نطلع انه هو ممكن يطلع ايه انت ليريك وهو ليريك عن ليريك ليجي باريتون راجي شو يا باريتون؟ باريتون لجيل باريتون غريب اول مرة اسمع فيه لجيل يحيى كمان كان تنور لجيل كنت راح انسحب انا اليوم لجيل ليش كنت راح انسحب لاني طلعت باريتون ازاي طب ازاي ما عرفوش اليوم بقى ما عم ينزل اكثر ما عم يطلع كله نهار يقول له باريتون خبره يا عبد العزيز مين الباريتون الاصلي؟ ها بوجه احمر حنفين حنفين هذا هو جمع زي بسمة كيف المودة قوم شوف التكييف صار بارد ولا لا ما رح تبرد لأنه قالوا إنه خربان من فوق أنا ما بقدر أجيب الكهرباء قوم شوف أول شيء أنا أحب أقول لك الموضوع هذا كله طبعا بعدين اكتشفنا بالأخير اكتشفنا إنه ميشيل هم اللي عم يجوا بالأكاديمي لانه قعد ما عملنا شيء فاكتشفنا انه ميشيل ولارا هم اللي عم يجوا بالاكاديمي كلمه ليك عم انتم ميشيل وبليل انا غير مرحب فين يعني هنا وهنا يعني رحنا رحنا يعني خلاص يعني مش مخليه شاي بتكلم عنه نباش تبغى يقعد اقعد انا وش باحث بس بالله بالله مش بعرف شو انا عرفت انه مو كذا انا عرفت انه مو كذا انت كتبت لوزر شو هيك محمد I always tell you you're a loser بس نحن تقبلنا الموضوع تقبلنا الموضوع سبيناكم على الهواء قدام العالم كله لا تعملوا لان انتوا عايزين بتقولوا لنا لوزر يعني شو اي والله لك ملا منظر لك ملا منظر هذه كيف خصمة صار هذا كيف كنا عايزين راح كنا عم ده الاحمر؟ اه لا مش الاحمر ال بونوار نو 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 على فكرة إذا بدنا كلنا نصير حمر بنطلع لفوق على الأسطوح بكرة لأنه درجة حرارة هم ما شاء الله 35 بس أنت مش وشك أحمر زي ما هو عارف الشمس لا بمبارك هو عارف الشمس تحت الشمسية وأنا كنت عندي ماي سان جلاسز فبس كده شو وبعدين عملنا عمائل على البحر بي واتش ومش بي واتش كنا هدايا ما بس للبنت يا الله يا عزوز انا الفت تغنيه بعد انت بس والله مش دبيت على الحشره الغريبه طلعت من جيبك هذه ما تغنيها بليز انا ما اكلمك انا ما اكلمك ما تغنيها I miss you too. I miss you too. The only songs we sang were your songs. Oh yes, no, your songs. Nara. All of them. No, thank you, baby. Musel bosak bosinia kel marra. Nara. Hai bosak tabai shukri.
ما مثل يا عمي خلص بكرة يومين لا عم إلا عم بس عم إلا البوس إن جد لا هلا مجنون أنا وحاول بصراحة عمل إيه كمان بس مش دلوقتي تريحي أفضل إن شاء الله أفضل السبريز تبع بكرة أقول لك إذا عجبني ولا لا سويت لهم التكييف لما أقول تكييف منزولة بكرة اي بكره احنا دخلنا بكره الشبكه اللي داخل كان متروس تراب في لارا هون في لارا هون وما في نوم صراحه لانه الجرس صعب والله يا ميسي وعيد احلى يا ميسي سمعتها بحياتي الميسي اللي قاعد على التليفون وانا برضو داخل يعني سمعتها احلى عن جد أنا سمعت أحلى إبو بس ما عرفت إيش دخل صوت من حبا أقول لك هاي هوري تقولي لي نايس تو ميت يو ما هي بعد ما يوصل صوتك يمكن للآخر يحكوا شي 3-4 جمعة أنا قلت نايس تو ميت يو أمال مين اللي حكى معايا نايس تو هير يور فويس حاجة كده بس مش نايس بالله قلت نايس تو ميت يو ثلاثة صورة أول مش فاكرة أنا بس عن البحر النهاردة ولا حاجة مبسوط كيف في مضامة رايحين؟ مع أحد؟ ذكرية وكذا ايه قال في حاجة في لا ما كلمناش بعد خلينا عندي واحدة أنا بسوم اذا صحيتي بكره بدري وانا نايم صحيني مو بتتورطين شو اذا صحيتي صحيني الصبح يلا خلص بصحيك من بالي الظاهر ما حتقتل بينامون هنا بدخل انام انا خلص فرصة نخلي تتجوزيني مع بعض يلا يمكن في كلام يبغوا يقولوا ولا شيء قمت عواجب قم يلا نو ازو قم قاعد I want to stay with you guys أكيد هناك ما شفتيش شباب لا والله شفت في الآخر شفت على البحر يا عيبي طامناهم إيه عم يأكلوا لحالهم صاروا ما عاد رضيوا لا إنه كانوا بيضحكوا كانوا بيعملوا حاجات قالوا ناطرين ميشو ما رضي يأكلوا مني لحد